ما تكون هيك تعبان وخالصة طاقتي بطلع على الطبيعة، بترجع بتعبى بطاريتي على المزبوط، لأنه شوفوا المناظر وراي، شوفوا ما في غير فراشات وعصافير وورد وخضار وشمس، يعني دواء للروح عن جد. شوفوا كمان شفت غزال، انتظروا فرجيكم اياه. شفتوا؟ لو يتركوني ضل هون ما بقول لا ابدا، ضل هون، وين المشكلة؟